ايوا انت اللي زلامايا. Tu m'aimes? Oui. Tu m'aimes ou pas? Je m'aime. Tu t'aimes toi? Oui. Bisous, bisous. Merci, normalement راني شافت عليك تاع la cité. Toi aussi t'es trop belle. Et merci كامل les filles اللي جاو عندي اليوم. Vous êtes trop mignonnes. Mouah. J'ai essayé زعما نكون active وكاع، بصح وقيلا انستغرام ماشي تاعي، الشهرة ماهيش تاعي، les réseaux ما راهمش تاعي. J'essaie برك من داك نطلع عليكم. Et désolée كامل لما يبعثوا لي كامل les messages، دائما ديري les stories، ديري les stories. ولا j'essaie, je fais mon max. Non, ماشي كرهوني من روحي، بصح je sais pas، ما قدرتش نتاقلم والله العظيم. Je sais pas, malgré ما عنديش بزاف les critiques et tout ça، الحمد لله. كامل la plupart تاع les messages تاعي c'est des messages positifs, c'est des messages d'amour et tout. بصح je sais pas، ما على بالي. I love you too. Non, مانيش نخمم كامل في هاد le sujet pour l'instant. Et voilà، راني répondit اليوم. والله العظيم راه je vous aime يا mes amours. والله مخبيه في الدار، مش كاع نخرج يا mes amours. فهموا دوك هاد ال message لقيت واحد 10 fois، دوك هاد la question لقيتها واحد 10 fois دوكا في les questions. Est-ce que remarquيتو بلي انا ما نبانش بزاف؟ يعني on est d'accord بلي انا روحي وما نصورهاش بزاف وما نبينهاش بزاف وما نبانش بزاف وما نصورش حياتي. Est-ce que شفتوني كيش نهار قلت لكم واش راني ندير في la journée، شكون معايا؟ بكري بكري كنت فارغه شغل. Non, c'est pas فارغه شغل، كنت نحب هكا نباني tout ça. دوكا non. Donc كيفاش كي حابه نصور دارنا ونصور ماما وبابا وخياتي ما نبانش بزاف، ما نحبش. Déjà وحدي كي نكون وحدي ما نرفدش التليفون نصور، alors là كي نكون مع دارنا ما نرفدش كاع التليفون نصورهم. Donc voilà، كل واحد كيفاش. Merci beaucoup ma chérie. قعدي هكذا تبدليش عليا. علاش راكو ديروا لي هكا زعما؟ عجبتوني، merci beaucoup. اذا jamais درتي tatouage ما ننصحكش به، parce que انا ندمت كي درتو، راني حابه نحيه. Voilà. Bon، الطول تاعي 278. والله 278 طويله، الله يبارك. 278 ونوزن 70، خصوني شويه des kilos ولا bien مليحه هكا. J'ai pris du poids mes amours, j'ai pris du poids. شوفوا d'accord، زعما نزيد نعاود، désolée يا عمري mes amours. Bon، راكم هاد vous me répétez toujours ce genre de message بلي نبان triste، بلي je sais pas، بلي تفيقولي بلي مانيش مليحه، بلي ما فهمت كيفاش تقراو العينين تاع بنادم ولا je sais pas. صح من داك صح نكون ça va pas، من داك تقولوا لي نحسوك ناس ملاح ونحسوك قلبك مليح ونحسوك ما كيش مليحه ونحسوك je sais pas، تقراو ولا تحسو بيا صح ولا. المهم je vous aime، هذا ما كان. T'as vu photocopie, même si هي كانت صغيره كانت فوتوكوبي تاعو، خرجوا crachés directement. كان بابا وسيليا وانيس، هادو les trois خرجوا يتشابهوا. بعد انا ديت شويه مع بابا شويه مع ماما، منى تاني، انا منى شغل presque كيف كيف. لا انا ديت من عند منى وسيليا. منى وخيلها شويه وحدها، عندها une beauté spéciale. سيليا بابا فوتوكوبي، وانا ديت شوية منا شوية منا، mélange مليحه. يا يما كترتولي اليوم، كترتولي كترتولي، قتلتوني قتلتوني. وين ندير كاع انا هاد l'amour؟ Je t'aime aussi ma vie. اكو تقولوا لي نبعثوا لك ما تريبونديناش. كاين من داك نريبوندي، j'essaie le maximum نريبوندي على كامل les messages، بصح عارفوا بلي نقراهم نقراهم واحد بالواحد، ومن داك ندخل les profils تاعكم ونقرعج عليكم انا تاني كيما نتوما تقرعجوا عليا انا تاني. والله العظيم غير les messages ندخل كاين نريبوندي لهم، la plupart نسي نريبوندي. اذا ما ريبونديتش عارفوا بلي نقرا les messages تاعكم وراني نشوف les profils تاعكم. بصح vous savez quoi؟ ما نجيش كاع ندير لكم les stories، ما نجيش كاع نبان parce que ما راكمش كاع actifs معايا. دوكا دخلت نشوف les messages لقيتكم باعتين لي غير شويه، ما كاشكم كاع. واش بيكم؟ ديروا لي هنايا les réactions، شوف est-ce que راكم actifs ولا لا لا. ديروا لي هذوك les réactions هكا من تحت ولا بعثوا لي les messages. ما رانيش ما كنتش كاع عاجبيني، والله ما نزيد ندير les stories. يا يما كترتولي اليوم، كترتولي كترتولي، قتلتوني قتلتوني. وين ندير كاع انا هاد l'amour؟ Je t'aime aussi ma vie.